بعبارة اخرى، احنا نعتبره هذا القانون المرسوم اللي عمله هو فضيحة، وسيكون مصيره مزبلة التاريخ ولا مكان اخر. بل بالعكس، اليوم هذايا بالنسبة لحزب العمال، او نقول لكم بالنسبة للخماسي زاد اللي عمل معنا الحملة، ونحن ضد هذا القانون، سنقاومه وسنسعى الى اسقاطه كما قاومنا، فهمت، من الدستور.